يبدأ الفيلم بهدية تصل لكل من زوي وجيسون وبين. هذه الهدية عبارة عن أحجية، فقام كل واحد منهم بحل الأحجية بطريقته الخاصة. فخرج من داخل المكعب بطاقة دعوة للمشاركة في لعبة تدعى غرفة الهروب، ومن يفوز باللعبة يحصل على مبلغ 10,000 دولار. بعدما ذهبوا للمبنى الذي ستقام به اللعبة، اجتمعوا مع لاعبين آخرين وهما أماندا ومايكل ودان، وجلسوا جميعا في الغرفة منتظرين لقاء مع منظم اللعبة. وبينما ينتظرون أراد بين الخروج لتدخين سيجارة، فانكسر مقبض الباب. هنالك علموا بأنهم فعلا داخل غرفة الهروب وبأن اللعبة قد بدأت، فبدأ الجميع في البحث عن دليل يساعدهم في حل الأحجية. وبعدها وجد مايكل كتابا بداخله مفك براغي، ثم لاحظت زوي الكتاب الذي وجده مايكل، فاتجهت مسرعة نحو الباب. وبمجرد إدخالها الرقم في قفل الباب اشتغل فرن في سقف الغرفة، وبدأت درجة الحرارة ترتفع. وأيضا كلما قاموا بإزاحة أي شيء من مكانه عن طريق الخطأ يشتعل فرن إضافي داخل الغرفة، ودرجة الحرارة ترتفع شيئا فشيئا. فوجدت زوي فتحات على الطاولة، بمجرد الضغط عليهم يفتح باب مخفي عبر فتحة التهوية، ولكن بمجرد رفع يدهم يغلق الباب. هنا تأتيهم فكرة، وهي وضع أكواب المياه على الفتحات، وبدأ يدخل الواحدة تلو الآخر. وفي آخر لحظة هرب الجميع بينما انفجرت الغرفة بسبب الحرارة المرتفعة، ليجدوا أنفسهم داخل غرفة مختلفة تماما بها قفل يفتح بالأحرف. واكتشف بين كلمة السر، ليجدوا أنفسهم هذه المرة بساحة ثلجية متجمدة. وبينما يتساءلون عن ماهية المكان يخرج هواء متجمد وتزداد درجة البرودة في المكان. فبدأ الجميع بالبحث عن أدلة لحل الأحجية والخروج بسرعة. ويكتشف جيسون الباب لكنه مغلق، وتجد زوي كتابة تقول بأن الشمال الحقيقي كذبة. وتجد أماندا لباس تدفئة، بينما يجد مايكل صنارة صيد. وبينما يتمشى بين تسقط رجله في حفرة، فيجتمعون حول الحفرة محاولين فهم سبب وجودها، حتى ظهر مايكل ممسكا بصنارة صيد، فيرمون الخيط داخل الحفرة لكن دون جدوى. وبعدها تكتشف زوي بوصلة، فتبدأ بتتبع اتجاه الذي تشير إليه، إلى أن وجدت دمية كبيرة، فأدخلت ذراعها في فمه فوجدت مغناطيسا، ثم ركضت مسرعة نحو الصنارة وألصقته بها وأرسلوها إلى القاع. فسحبوا مكعبا ثلجيا بداخله مفتاح، وحاولوا كسر المكعب لكن دون جدوى، فطلبوا من بين إعطائهم ولاعته، فرماها لهم على الجليد. ثم ذهب داني لإحضارها، وبمجرد ما التقطها سقط في المياه الباردة. هنالك غرق ومات، فأكملوا إذابة المكعب باستخدام حرارة أجسامهم. وفي آخر لحظة حصلوا على المفتاح وهربوا إلى الغرفة التالية، ليجدوا أنفسهم هذه المرة بغرفة مقلوبة رأسا على عقب، وعليهم هذه المرة إيجاد مقبض الباب لفتحه. فانتبه مايكل إلى كرة البلياردو، ولاحظ بأن الكرة رقم 8 مفقودة. وفجأة بدأت الأرضية تنهار، فركض الجميع ليتمسك بشيء. ثم ركضت أماندا وتسلقت للأعلى محاولة البحث على شيء يساعدهم، فوجدت خزنة لكن عليهم البحث عن 4 أرقام لفتحها. بعدها لاحظت زوي أحجية عملاقة وتسلعت إليها ثم بدأت في حلها، فعثرت زوي على الرقم الصحيح. ثم فتحت أماندا الخزنة وحصلت على الكرة رقم 8. وبينما تحاول أن تصل إلى أصدقائها لفتح الباب تسقط منها الكرة فتقفز لالتقاطها، وفي آخر لحظة رمتها لجيسون. بعدها انهارت الأرضية، ثم تمسكت في سلك الهاتف لكن السلك انقطع وسقطت في الهاوية. ففتحوا الباب ثم دخلوا الغرفة التي تشبه غرفة العمليات في المستشفى، فوجد كل منهم سريرا يخصه. ثم عرفوا قصة بعضهم البعض، وعلموا بأن اللعبة تريد معرفة الأكثر حظا وقدرة على النجاة، لأنهم في الماضي نجوا من حوادث مميتة. فمثلا مايكل نجا من منجم بعدما تهدم ومات الجميع إلا هو، وجيسون نجا من الموت في البحر، وزوي هي الوحيدة التي نجت من تحطم طائرة. وهنا يستنتجون أن بينهم قاسما مشترك هو النجاة من حوادث مميتة. فبدأوا في البحث مجددا إلى أن وجد مايكل شيئا، ولكن زوي رفضت بأن تلعب وفقا لخطط اللعبة، ثم قامت بتكسير كاميرات المراقبة. وبمجرد انتهاء العد التنازلي بدأ الغاز السام ينتشر داخل الغرفة، فعلم جيسون بأن عليه التحكم في نبضات قلبه لكي ينجو، وبالفعل نجح في ذلك وفتح الباب. لكن لم يخرج سوى جيسون وبيل، ورفضت زوي الخروج. أما الغرفة التالية فهي عبارة عن غرفة للتنويم المغناطيسي، فبدأ يجن جنونه. ثم أثر بين على الترياق
وبدأوا يتشاجرون على من سيأخذه. وفي الآخر نجح بين في حقن نفسه بالترياق ومات جيسون. وبعدها سقط بين في غرفة التالية وركض بسرعة نحو الباب، ووجد عليه أحجية تتكون من 10 أرقام و4 من الداخل. وبمجرد تحريكه صدر صوت غريب، وبدأت الجدران تتحرك لتضيق عليه وتسحقه. وفي آخر لحظة يفتح له طريق الخروج. وبعدها دخل عاملون في اللعبة لينظفوا المكان، فنتفاجأ بأن زوي لم تمت لأنها استخدمت أنبوب الأكسجين للتنفس. وبعدها ضربتهم لنكتشف بأن هذه خطتها من البداية. ويصل بين لمستودع كبير به شاشة كبيرة عليها صور اللاعبين، فظهر إليه منظم اللعبة وأخبره بأنهم صنعوا هذه اللعبة وجربوها على الرياضيين والعلماء. بعدها قرروا تجربة اللعبة على الناس أكثر حظا مثلهم. ولما سأل بين على المكافأة حاول منظم اللعبة خنقه لقتله، ثم اكتشف أنه داخل اللعبة، فتظهر زوي وتطلق عليه النار، ولكنه استطاع الهرب. وحينما تحاول زوي إنهاض بين للهرب يخرج منظم اللعبة ويسقطها أرضا. وفي آخر لحظة بينما كان يوشك على قتلها ينهض بين فيضربه في رأسه ويقتله، ثم يخرج الاثنين مسرعين من المبنى. بعدها تعرر زوي الانتقام وتخبر بين بأنها ستسافر إلى مقر اللعبة الرئيسي بعدما أعلنوا وفاة اللاعبين على أنها كانت حوادث. وفي الآخر نرى مشهد سقوط الطائرة وأن عليهم إيجاد حل للأحجية لكي ينجوا. وبعدها نكتشف أن الطائرة مجرد محاكاة للواقع بعدما علموا منظم اللعبة بأن زوي ستسافر لمقرهم، وهذه مجرد تجربة لما سيفعلون لزوي بعدما تسافر. هذا هو الجزء الأول من الفيلم، انتظروا الجزء الثاني غدا إن شاء الله.